بصراحة بزاف ديال الناس كيشوفوا بحال هاد الاعلانات عند صفحات اخرى. قول لي خويا، جيت عندك على قبول هاد فيني وعيب 17 مليون في موقع ممتاز، مهويه مشمشه. كيفاش؟ مرحبا بك. appartement اللي عندكم ديال 17 مليون. لا لا، تقاداو، جيتي معطل خويا. ياك؟ وديال 23؟ تا هما تقاداو. وديال 18 اللي فيها التسويق في هذيك ديال في هذيك ديال 7 المليون ما تيقول. لا لا، حنا على حساب المصداقية اللي عندنا مع كنلوحوا مساعد المكانة كيطير. كيتواصلوا معنا حنا لحقاش كيشوفوا عندنا عقارات، وحنا كنديروا الاثمنه اللي عندنا حقيقيه، ما كاين لا هذه لا ديك، كنقولوا الثمن داخل فيه الدعم. بحال مثلا هاد الشقة اللي كنقدموا لكم الان الثمن ديالها 43 مليون، اما غنجيش ونقول لك 33 مليون، غنقول لك الثمن الحقيقي باش ما تجي عندي ما تصدمش. بحال هاد النوع كيعطيك اثمنه يعني ديال شي الله اعلم واش غير كيكذب باغي نسبه المشاهدة ولا ما عرفتش شنو بالضبط، شنو الغاية من داك الفيديو. شوف، هو الفيديو ملي ما كتكونش فيه المصداقية وما يكونش فيه الصدق، بصراحة كيجيب المولى غير الدعاوي ديال الخير. اش من خير كنهضروا عليه؟ كيجيب المولى المشاكل وكذا. المهم نهضروا على هاد الشقة هذه. الباب ديال l'entrée هو هذا، باب ديال تركيا blindé. عندنا هاد الكليسه هذه، وعندنا جوج الغرف وصالون وحمام ومطبخ. الغرفة الاولى هي هذه، ما شاء الله، غرفة ما نقولوش كبيرة ولكن نقولوا مساحتها معقولة. بالنسبة للغرفة الثانية عندنا فيها البلاكار، ما شاء الله موقع مزيان. كاينين بزاف الناس كيف قلنا كيشوفوا اعلانات في بلاصة اخرى. شوف المسجد ما نهضروش عليها، ما شاء الله يا سلام. قلت لكم كاينين الناس كيشوفوا بحال انا اتصلت بيا غير اليوم اللي خلاتني ندير كاع انا هذا الفيديو. اتصلت بيا واحد السيدة اليوم، عطينا الناس كوزينه اللي كتشوف البالكو. اتصلت بيا واحد السيدة اليوم قالت لي، قلتوا لينا في الاعلان جيب 5000 درهم و30000 ريال الشهر. قالت لي اول حاجة بدات معايا قالت لي واش هذوك الاعلانات اللي كتحطوا واش هذاك الشيء صحيح؟ قلت لها طبيعي داك الشيء اللي كنحط كله صحيح، ما كاينش شي حاجة. قالت لي لا، عطاتني هذه المسالة ديال 5000 درهم و30000 ريال الشهر، هي 1500 درهم الشهر. قلت لها ودي هذا الشيء ما شفتيش عندي، انا شفتيه في صفحة اخرى. قالت لي لا شفتو عندك. قلت لها الله يرضي عليك، هزي داك le lien اللي شفتي، تفضل عطيني الناس الحمام، هزي داك le lien اللي شفتي وصيفطيه ليا. وقلت لها اكدت عليها، قلت لها الله يجازيك بخير، حاولي اتصلي بيا تحت اي لقيتي الاعلان فيه نمرتي عيطي ليا وقوليها ليا، لقيتي الاعلان فيه نمره شي واحد اخر قوليها ليا. المهم دارت دخلات طلات قالت لي اسمح لي ودير اعلان.